من بعد كنجيو للمرحلة ديال ال design، كنديرو واحد الصوص، يعني بزاف des sauces وريت لكم. المهم اي صوص كتمشى مع poulet كنديزاينيوها باي طريقه بحال هكا. كنديرو légumes sautés، كنحطوهم هكا مع الجناب طوال، شوية خيزو، شوية ديال البصله، شوية ديال البطاطا. من بعد كنقطعو poulet pané ديالنا، كيجي شرائح هكا مسرحه. كنقطعو له الراس، ما خصو يجي في نفس الطول. كنسرحوهم هكا وحده مورا وحده، وحده مورا وحده، مورا وحده. من بعد كنشدو واحد purée ديال الطوماط، واحد الصوص ديال ال tomate، la sauce américaine ولا صوص، المهم اي صوص كتجي زوينه. Poulet pané اي صوص تجي معاه، واخا ديرلو غير باربيكيو ولا اي حاجه. من بعد كنشد polenta، من بعد ان شاء الله ندير لكم فيديو باش نصايبها لكم. كنكمل على الصوص ديالي، كنديزايني، كنمسح مع الجناب مزيان. من بعد et voilà، كتشوفوا النتيجة النهائيه. بالصحة الراحه، escalope poulet pané بطريقة احترافيه.